Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dans l'autre séance, on a déjà vu la fonction linéaire. Maintenant, on va voir la fonction affine ou الدالة التالفية. Premièrement, définition de tarif, soit A et B, deux nombres réels donnés, يعني أعداد معروفة, soit X un nombre réel يعني غير مجهول. إذا الدالة كيفاش كنحاولو نلقاوها؟ إذا chaque nombre X correspondant à un autre nombre AX plus B à travers une relation F. La relation F, il y a la fonction affine. Il y a la fonction affine. Voilà, AX plus B, il y a l'image. L'image le nombre, l'image de X. إذا on écrit F لX, نحاول نديرو واحد اللون آخر, on écrit F لX est égal, كنا شلنا في la fonction linéaire F لX est égal à AX, mais ici dans la fonction affine on a F lX est égal à AX plus un autre nombre fois B. Voilà. إذا l'exemple, on considère la fonction g telle que x un nombre réel et gx est égal à moins 10x plus 3. إذا هنا خاصنا نعرفو شنو هو le coefficient de la fonction g. إذا le coefficient de la fonction g أو المعامل ديال الدالة g هو هذا لو نومبر, هذا هو اللي كيكون حدا x. إذا هو لو نومبر moins 2. و لو نومبر à l'origine هذا كيتسمى لو نومبر à l'origine, هذا لو نومبر à l'origine. يعني بعد كتكون x تيكال 0 إذا كتعطينا 3. إذا المهم لو كوفيسيون دو لا فونكسيون جي هي موان 2. هنا مثلا يقولك كالكيلي ليماج دو نومبر 3 باغ جي, يعني وحسب صورة العدد 3 بواسطة ديال جي. اش غتجي دير؟ غتجي دير جي هي علاش لي اكس, و اكس حنا غنديروها جي ل3 تساوي, غنجيو نعوضو. إذا موان 2 فوا إكس, وشني إكس عندنا هي 3 بلوس هاد 3 اللي هنا إت إيكال. إذا موان 2 بلس 3 هي موان 6 بلس 3 هي موان 3. إذا هادي هي موان 3. إذا نقدرو نقولو موان 3 سي ليماج دو نومبر 3 باغ جي. إذا السؤال الآخر, chercher le nombre qui a pour image 4 par la fonction g. إذا on va chercher maintenant le nombre x, انسمو x. إذا هنا غنديرو جي لي اكس ماشي جي لي 4, غنديرو جي لي كنقلبو على اكس. إذا جي لي اكس تيكال اش؟ تيكال 4. كنا ديجا شفناها في الدرس السابق. جي لي اكس هي غنعوضوها بهادي كاملة. إذا جي لي اكس هي moins 2x plus 3 est égal à 4. وناش غنديرو نحاولو نلقاو بحال اون ايكواسيون بخوميي دوغري, يعني معادلة من الدرجة الأولى. إذا moins 2x est égal 4 moins 3. 4 moins 3 est égal à 1. إذا 4 moins 3. 4 moins 3 est égal à 1. إذا x هي moins 1 sur 2. يعني هاد moins 1 sur 2 كيتسمى هو لو نومبر كي a pour image 4 par la fonction g, أو كيتسمى l'antécédent. Voilà, on va faire maintenant les propriétés du coefficient d'une fonction affine. إذا بالنسبة لا propriété du coefficient d'une fonction affine, soit A un nombre réel donné يعني معروف, soit x y deux nombres réels quelconques يعني مجهولين. Si f est une fonction affine يعني لو كانت f est une fonction affine يعني دالة تالفية du coefficient A, alors on peut écrire que
le coefficient qu'on cherche, c'est f de x moins f de y sur x moins y, avec x différent de y. يعني إلا بغينا نلقاو لو كوفيسيون ديال فونكسيون كناخدو دو بوان أو دو نومبر وكنحاولو نديرو هاد الطريقة. غنشوفو ليكزومبل. Soit j'ai une fonction affine telle que g de 2 c'est 5 et g de 4 c'est 9. إذا ديتيرميني لو كوفيسيون ديال جي. إذا كتلاحظو راه هادي هي إكس، إذا هادي هي جي لي إكس وهادي هي جي لي إكغيك. إذا إكس هنا هي جوج و إكغيك هي 4. إذا باش نلقاو هاد لو كوفيسيون جي غنطبقو هاد العلاقة. إذا أ إيتيغال اش غنديرو جي لي اف لي اكس بحال جي اكس. اف لي اكس هي جي لي دو موان اش قلنا جي لي إيكغيك. جي لي إيكغيك هي جي لي 4. ولتحت كنديرو اكس موان إيكغيك، يعني هاد اكس راه غتكون اكس. إذا هنا عندنا دو غنديرو هنا دو موان 4. إذا حتى هنا غنديرو 4. كنديرو هنا كانت هنا الفوق دو وهنا 4. إذا إيتيغال. دابا كنعوضو هاد جي لي دو كنعوضها بهاد المعطيات هادي. إذا جي لي دو هي 5 موان و جي لي 4 هي 9 وهنا 2 موان 4. ونبداو نحسبو كيولي حساب. اون كالكيل 5 موان 9 سي موان 4 سيغ 2 موان 4 سي موان 2. إذا موان 4 سيغ موان 2 هي 2. حنا لقينا دابا لقينا أ. إذا يمكن لينا ديك الساعة غنقولو أن بما أن جي لي إكس دالة تألفية يعني شتين فونكسيون أفين جي إكس تكتب على هاد الشكل. جي إكس تيكال أ إكس بلس بي. إذا أ إكس بلس بي شحال لقينا أ؟ لقينا هي جوج. إذا غنعوضو أ باش بدو. إذا دو فوا إكس بلس بي. مزيان. إذا اش بقات لينا؟ بقات لينا هاد بي. باش نلقاوها غنشدو نخدمو غير بهادي ولا بهادي وحدة فيهم. إذا نحاول نخدم بهادي. أنا عندنا نحط هنايا عندنا جي لي دو إيتيغال 5. جي لي دو إيتيغال 5. كندير واحد اللون آخر. إذا جي لي دو إيتيغال 5. إذا بحال غنعوض هنا جي يعني إكس باش جي لي دو إيتيغال 5. إذا هنا هاد إكس هادي غنعوضوها بجوج. إذا دو فوا إكس هي دو فوا دو بلس بي. وهاد جي لي دو كاملة اش كتساوي لنا؟ إيتيغال 5. إذا دو فوا دو سي 4 بلس بي. وبالتالي هنا غنلقاو بي هي 5 موان 4 سي 1. إذا لقينا بي هي إيتيغال 1. إذا هاديك الساعة جي لي إكس اش تولي الدالة لا فونكسيون أفين إيتيغال أ 2 إكس بلس بي. بي هنا هي 1. هادشي غنعاودو نديرو في كالكول زيرسيس باش تحاولو تفهمو. إذا بقات لينا آخر حاجة هي لا ريبريزونطاسيون graphique d'une fonction affine. بالنسبة لا ديرنيير باراغراف ريبريزونطاسيون غرافيك يعني التمثيل المبياني ديال الدالة التعرفية سواء أ بي دو نومبر غير دوني يعني أعداد معروفة إي إكس إكغيك دو نومبر غير يعني مجهولين دون ان بلون رابورتي ريبير أوتونوم يعني في واحد المستوى مرتبط بواحد المعنى متعامل ومنظم. إذا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون أفين يعني التمثيل المبياني ديال واحد الدالة تعرفية يتين دغوات تاهي بحال لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير بجوجهم دغوات. ولكن شنو الفرق؟ أن لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال فونكسيون لينيير دوا باسي بار لوريجين دو روبير. ولكن بالنسبة هنايا ديال لا فونكسيون أفين تقدر دوز من لوريجين تقدر مدوش. et qu'il y a pour équation réduite
l'équation réduite ديالها هي y est égal à x. كنا شلنا في الفونكسيون لينيير غير هكا x، ولكن هنا غنديرو بليس b. إذا هاد لاغوات دي تكون عندها هاد l'équation réduite، المعادلة المختصرة. إذا أكويفيسيون ديريكتور سات ضغوات هي A و B هي لوردوني à l'origine. هادشي شفتو في ليكواسيون أو دين ضغوات. بالنسبة ديجا شلناهم. إذا نشوف هاد ليكزومبل. عندنا اف اكس سي فونكسيون بطبيعة الحال كان غير 3 اكس اف اكس تيغال 3 اكس سي فونكسيون لينيير، ولكن إلا درنا اف اكس تيغال 3 اكس بلس 4 سي فونكسيون انفين. ولكن نقدروا نقولوا أن اف اكس تيغال 3 اكس راه هي سي فونكسيون انفين. إذا une fonction linéaire c'est une fonction affine، ولكن une fonction affine n'est pas une fonction linéaire. Voilà. إذا تخصص لا ضغوات ديال بريزونطاسيون غرافيك ديالها. إذا هنايا غنعطو مثلا إكس، نعطوها مثلا في الأول نعطو زيرو. إلا عقلتو بالنسبة للفونكسيون لينيير قلت لكم بلا ما تعطو زيرو لأنو كدوز من أصل المعلم. إذا هنا غنعطو زيرو، إذا غنعوضو هنا زيرو غنحاولو نديروها بالزربة. إذا 3 فوا زيرو سي زيرو بلس 4، إذا غتعطينا 4. إذا لقينا النقطة الأولى هي أ زيرو، لابسيس هو زيرو، لوردوني هو 4. نعطيو الثاني هنا مثلا موان زان، نعوضو إكس بموان زان. إذا عوضنا هنا موان زان في هاد إكس، إذا 3 فوا موان زان سي موان 3 بلس 4 سي 1. إذا غنلقاو واحد النقطة بي لابسيس ديالها أو الأوفسول هو موان زان، والأورتوب أو لوردوني هو 1. نحاولو نمثلو هاد النقطتين أ و بي ولا غنرسمو بريزونطاسيون غرافيك ديالها. إذا هنا عندنا المعلم متعامل ومنظم، نحاولو نصيبو بعدا عندنا هنا أو زيرو، وهنايا عندنا مثلا إي هي 1، وهنا جي. إذا هنا عندنا زيرو 4، زيرو 4 يعني زيرو زيرو 4. إذا 1 زيرو ها هي، وبالنسبة للأردني كنمشيو للفوق 1 2 3 4. إذا ها النقطة بي. إذا النقطة بي هي هادي. بالنسبة هادي عفوا. إذا هادي إذا بالنسبة حنا صايبناها بقات لنا بي هي موان زان في لابسيس، يعني موان زان. إذا عندنا هنا هي موان زان، وعندنا إكغيك هي إكغيك هي هادي. إذا كنديرو بحال هكا. إذا هادي بي، إذا هادي وهادي بي. نديرو واحد الألوان باش تعطيكم واحد النظرة أخرى. إذا قلنا هذه هي أ، وهذه هي البوان بي. من بعد نحاولو نرسمو، ناخدو واحد الرسم، هاد المستقيم هذا. هذا هو هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. الستيلو بارفوا ne marche pas. إذا دي هي هادي. إذا هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون أفين. إذا شفتوها مكتمرش من الأصل. إذا إلا كانت كتمر من الأصل راه حالة خاصة شي فونكسيون لينيير، وتقدر تكون حتى فونكسيون affine. Voilà pour ce cours. On va faire quelques exercices pour bien entamer ces fonctionnalités. À bientôt.